في هذا الفيديو غادي نتعلموا كيفاش نكونفيغوريو ان سيستيم pour tourner des applications sous Angular. دونك اول حاجه غادي خصنا هو Node.js اللي هو ان environment runtime. هاد Node.js هو ان فريمورك جافا سكريبت côté serveur. Oui, côté serveur وغادي يمكننا اننا نيكزيكوتيو ونخدموا على دي زابليكاسيون سو Angular. اوكي دونك اول حاجه غادي نديرو هو اننا انستاليو Node.js. غادي نمشيو nodejs.org ومن بعد كاينين عندنا دو بوسيبيليتي، سوا غادي نتيليشارجيو هاد لا فيرسيون هادي او لا هاد لا فيرسيون current version 9. من الاحسن انستاليو هاد لا فيرسيون هادي. علاش؟ لانها LTS long term supported، يعني هاد لا فيرسيون هادي الي ستابل. باغ كونت هادي راه فيها بزاف ديال لي زافونتاج مي ني با انكور ستابل. دونك غادي تيليشارجيو هاد لا فيرسيون 8.9 وغادي تانستاليوها عندكم في لا ماشين ديالكم. من بعد التيليشارجمون الانستالاسيون ديال Node.js باش نتاكدوا بانه راه تانستالا في لا ماشين ديالنا مزيان. سواء كان عندكم الماك دونك غادي تيكزيكوتيو التيرمينال، الا كان عندكم الويندوز غادي تيكزيكوتيو بالبرومبت كوموند. دونك انا عندي الويندوز غادي ندير node -dash version وغنكليكي على اونطري اوتوماتيكمون غيعطيني لا فيرسيون ديال Node.js انستالي في لا ماشين ديالي اللي هي 8.9. اللي خاصكم تعرفوا اننا باش نانستاليو Angular في لا ماشين ديالنا خاص ضروري ما يكون عندنا او موان لا فيرسيون 6.9 من Node.js. بور لو مومون حنايا عندنا دابا 8.9 دونك با دو بروبليم. ندوزو دابا نانستاليو CLI. الوغ شنو هو هاد CLI؟ Tout simplement CLI هي Command Line Interface. هذا ان موديول كاين عندنا Angular. هذا الموديول هو المسؤول على لا جينيراسيون لا كرياسيون دي بروجي Angular. كذلك يمكن لينا نجينيريو به لي كومبوننت لي سيرفيس اكسيتيرا. باش نانستاليو عندنا هذا الموديول CLI في لا ماشين ديالنا خاصنا نيكزيكوتيو هاد لا كوموند npm install -g @angular/CLI. دونك غادي نمشيو للبرومبت كوموند ديالنا، اولا الا كان عندكم الماك غادي تيكزيكوتيو تيرمينال. دونك غادي نمشي للبرومبت كوموند ديالي بويسكو عندي ويندوز وغادي نطابي هنايا لا كوموند npm install -g @angular/CLI. الوغ قبل ما نكليكي على اونطري خاصنا نفهمو هادشي اللي كتبنا دابا. npm tout simplement هو Node Package Manager. هاد Node Package Manager هو المسؤول على لا جيستيون دي ديبوندونس ديال Node.js. install @angular/CLI ستادير بنا نانستاليو واحد الموديول سميتو CLI اللي تابع الانجولار. شنو المعنى ديال داش جي او لا تيري سيش جي؟ ستادير كو بغينا نانستاليو هاد الموديول ديال CLI جلوبال في لا ماشين ديالنا. الوغ بالنسبه للناس اللي عندهم الماك ضروري خاصهم يديروا هنايا سودو بهاد الطريقه هادي. اوكي بويسكو حنا عندنا غير ويندوز وداخلينكم ادمينستراتور سي با لا بين اننا نديرو سودو. دونك غادي نكليكي على اونطري وغادي نتسناو الانستالاسيون ديال CLI يكمل ونرجع لكم. دابا من بعد ما انستالينا CLI خصنا نتاكدوا واش تانستالا ايفيكتيفمون افيك سوكسي في لا ماشين ديالنا ولا لا. باش غادي نتاكدوا دونك غادي ندير CLS اولا الكلير ومن بعد غادي ندير ng -version كليكو على اونطري اي فوالا تيقول لي بان CLI a été bien installé في لا ماشين ديالنا Angular CLI. وها هي لا فيرسيون لا ديرنيير فيرسيون هي 1.5 وبيان سور هاد لا فيرسيون هي اللي دابا تجينيري لينا لي بروجي Angular فيرجن 5. النود اللي مانستالين حنايا هو 8.9 سي بون والاوس اللي عندي انايا هي الوين 32x64. دونك سا مارش تري بيان. الوغ دونك باقي لينا جوج حوايج، هو ان نانستاليو الجيت ونانستاليو الكود فيزيوال كود ستوديو. دونك بالنسبه للجيت يسوفي اننا نمشيو لو سيت اوفيسيال ديال جيت اللي هو هذا وغادي تيليشارجيو هاد لا فيرسيون. الا كان عندكم ويندوز تانستاليو ديال ويندوز، كان عندكم ديال الماك غادي تانستاليو لا فيرسيون ديال الماك. سي بون
علاش غادي نانستاليو Git pour deux raisons. La première هو اننا بلاص ما نستعملو البرومبت كوماند غادي نستعملو Git bash، وهذا الجيت باش تيمكن لينا نكتبو به دي كوموند بحال ديال لينكس، وبالتالي غادي تولي عندنا واحد لا فلويديتي انورم. لا دوزيام ريزون هو اننا غادي نستعملو جيت هاب، وبالتالي خاصنا ضروري يكون عندنا جيت انستالي في لا ماشين ديالنا. اوكي الوغ شنو بقى لينا ان ايديتور دو كود. انا اختاريت لكم الفيجوال كود ستوديو. هذا الفيجوال كود ستوديو فريمون تري انتريسون بالنسبه لدي بروجي جافا سكريبت او لا تايب سكريبت. تيعاوننا في لا ديتيكسيون دي بروبليم، لا ديتيكسيون ديال لي فاريابل، لي ميثود اكسيتيرا. دونك غادي تمشيو لو سيت اوفيسيال ديال فيجوال كود ستوديو وغادي تيليشارجيو لا فيرسيون سوا ديال الويندوز سوا ديال الماك. اوكي دونك موعدنا ان شاء الله في لا بروشين فيديو اللي غادي نشوفوا فيها كيفاش يمكن لينا نكريو نوتر بروميير ابليكاسيون Angular 5.